عليكم الاخوان، بخير هانيه، كلشي مزيان، نتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. فاش نضاف الصباح هذا درنا واحد الفطور خفيف ظريف، مشينا تقدينا شي حاجة ديال الخضره، الاناناس، البابايا، وحلينا الصالون. خوكم راه ولا حلاق عاوتاني، حلينا الصالون عاوتاني نشوف واش كاين شي client في هذا الصباح هذا ولا لا. المهم الدراري، غادي نحاول نشارك معكم الا كان شي client ولا شي حاجة بغات تصوير ولا شي حاجة نصور مع الفيديو، غادي نصور مع الفيديو. البابايا اللي خدينا هي هادي، اناناس هي هادي، اناناس piña miel، هادي معسله، ها هي piña miel، وهادي البابايا هادي عاوتاني. ايوا المهم وخدينا واحد القرعة ديال الماء باش ندوزو بها النهار، درنا الفطور ديالنا وهادي، نتوكلوا على الله وصافي. يلا بقاو معايا. هادو عندي جوج، عندي هادي بابيليس، بايبيليس ولا بيبيليس باش يقولوا لها بيبيليس professionnel. هادي راه شي حاجة زوينة هادي، واخا هكاك ما تتعجبنيش في الخدمة ديالتها، واخا هي زوينة وبالمشاطي ديالها. ايوا هادشي ديال هادي shaver ديال ال finition باش تفيني فوق ال zéro. الا ما بغيتيش تضرب بسميتو، ما بغيتيش تضرب بهذا بالموس، تضربها بهادي خفيفه. وشي ديكورات هنايا، شي تصاور ديال ال méthode ديال الحلاقه، كل واحد اللي بغى شي حلقة تنديرها له. وهذه عاوتاني حتى هي، ها هي corte military، اللي بغى شي حاجة راه تندير له بحال هكا. وكاين واحد الكاتالوج هنا انا نوريه لكم. المهم هذا هو الصالون، خفيف ظريف. هذاك en face معايا واحد الحانوت تما تيبيع داكشي ديال la glace. هذا مول الطوموبيل بيضاء خدام في واحد ادارة بحال اللي كنتي superviseur في شي اداره، وتيبيع في ذاك الحانوت، ذاك الكراج كحل، تيبيع la glace وهادي، مدبر على راسو والصرف داير. واحد المهم هي دايزه تتحنزاز. من الناحية ديال الصالون، ها هو الصالون على الطريقة المغربيه، درت فيه الديكورات ديال المغرب، شي حاجة ديال التصاور ديال عريبوش، ديال عريبان، شي حاجة ديال التقاليد ديالنا ديال المغرب. ايوا وحلقنا عليه الماكينات، ها هما انا نوريهم لكم. ها هما الماء تيدوز على الصباع عاوتاني.